مذكرات اعتقال في المغرب بحق 3 مغنيين راب، ولد الكرية واللزعر وقناوي، وتم بالفعل القبض على سيمو الكناوي بعد اكتساح أغنية عاش الشعب للمشاهدات في المغرب. أقول لكم أخوتي، خونة سيمو الكناوي راه داوه سلاق، انتين تم الاعتقال ديالو الصباح على فلسطين طاق. دورونا فات ودوركم قادم، هادشي اللي غنقول لكم. عاش الشعب، عاش الشعب تصدرت كأفضل مشاهدات في اليوتيوب على مستوى المغرب، بل أن البعض ذهب لاعتبارها نشيدا للمقهورين، هكذا قال مثل الإعلامي الحسين مشدوبي. السلطات المغربية أكدت الاعتقال، لكنها قالت أن أمر اعتقاله جاء بناء على فيديو سابق أساء فيه للشرطة والأمن المغربي، في حين أكد عزيز غالي رئيس الجمعية المغربية لحقوق الإنسان في تصريح لرويترز أن الاعتقال مرتبط بشكل مباشر بأغنية عاش الشعب. إشاعات بدأت تسرب من جهات محسوبة على النظام تقول إن الكناوي كان يعمل في الجيش قبل أن يتم فصله لأسباب تتعلق بالسرقة قبل 5 سنوات، وهو ما وصفه البعض أنها محاولة لتشويه سمعته. الكناوي كان قد غنى أيضا ضد المجرم العميل الصهيوني عبد الفتاح السيسي. يلا يا بلح استرجل ورحل مخر الشعب تشرب الحنطر من تكون رغور من تديك صغور تياخي عميل مستوى شخص منه بنو صهيون. ما هو الجرم والذنب الذي لا يغتفر في أغنية عاش الشعب؟ أبدا، كانوا بيقولوا فيها أنا المدبوح، أنا المهضوم، أنا المواطن المغربي اللي عمقتوا جرحوا أنتم، أنا اللي بعته اتباعت، أنا اللي فقته اتخانت، أنا اللي جبته استقلاله وعمره ما بيه حسيت، أنا الاستقلال عمري ما حسيت أن أنا مستقل، أنا اللي عمري مات ولادة في البحور يما بكيت، قل لي هل سنصم اتجاه من أجهز على كل شيء، فيما معناه يعني لن يجديكم نفعا الترهيب أو الرصاص. هذه كلمات وجريمة الكناوي ورفاقه. آلاف الرسائل وصلتنا من أشقائنا في المغرب تتعاطف وتتضامن مع مغني الراب، وملايين المشاهدات وتفاعل شعبي واسع لكن على قلوب أقفالها، فغالبا ما تتلقى أنظمتنا العربية أعزها الله الرسالة بشكل خاطئ. حراك الريف، المدرسين، الأطباء، المغنيين، المجتمع يئن بلا أدنى شك، والنظام يقمع، والنهاية حتمية يعرفها من كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. الله غالب. أنا المهضوم، أنا المواطن المغربي اللي عمقتوا جرحوا انتم، أنا اللي بايعتوا تباعيت، أنا اللي طيقتوا تخانيت، أنا اللي جبت الاستقلال وعمري بما حسيت، أنا الأم اللي مات ولادها في البحر يا ما بكيت، أنا الأب باسم الشعب عاش الشعب وعاش اللي درويش، يما راني ساخت كي بغيتيني ما ندويش، غرقونا بالحشيش ودمروا حياتنا بالفانيد.